السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكم البنات؟ غاية لاباس حباب، الحمد لله يا ربي. كي راهم متتبعين تاوعي خارج داخل الوطن وخارج الوطن، كي راكم؟ كي وليداتكم بنياتكم؟ الحمد لله يا ربي. هنا بندير معكم كحك تقليدي جزائري تاع بكري. عندنا نص لتر حليب ولتر ماء، نص لتر حليب ولتر ماء، لتر ونص، وعندنا كاس تاع ام وليد تاع زيت، وعندنا مغرف جنجلان، مغرف حبة طيبة، ومغرف سانوج. تبعوا معايا البنات. لتر ماء ونص لتر حليب، وعندنا كاس كيما تاع ام وليد تاع زيت، وعندنا مغرف جنجلان ومغرف حبة طيبة ومغرف سانوج. هنا عندنا l'extrait تاع المازهر البنات، عندنا l'extrait تاع المازهر، واللي ما عندهاش دير المازهر normal يكون قاطع وصاي. وعندنا هنا 4 مغارف خمارة البنات، ممسوحين ماشي معمرين، خاطر الكحك يبغي يجيش الخمارة طالع. 4 مغارف خمارة ممسوحين. وعندنا هنايا 3 غرافة كيما هكا تاع السكر. السكر حسب الذوق، كاين اللي يبغي حلو وكاين اللي ما يبغيش حلو، انا درتها متوسط، ما حلو ما مالح. وهنا عندنا واحد قطرات تاع مازهر، وقد بيخلطي كاع المكونات مع بعض. قلت لكم البنات عندنا لتر ماء ونص لتر حليب وثلاث مغارف، مغرف جلجلان ومغرف حبة طيبة ومغرف سانوج والمازهر والسكر، السكر حسب الذوق. وعندنا 2 حبات بيض البنات، 2 حبات بيض كاملين، والفرينة حسب كاين اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش. انا تاعي هذه ما تشربش، درت لي 2 تاع زلايف كبار. وعندنا 2 خمارة البنات، 2 خمارة تاع قاطو. كي ديري الفرينة ديري معاها الخمارة البنات، جا هبال، جا روعة والله العظيم. نطيب فيه والريحة تاعه تقتل، ريحته جا هبال. كحك تاع مواتنا كانوا علموه لنا مواتنا تاع جداتنا ومواتنا علموه لنا، قعدنا عاقلين عليه رانا نديروه. وكحك جزائري تقليدي. ويهنيك من الصباح، خمي الفطور، خمي القهوة، شاد ديري لهم الصباح، شاد ديري لهم حشيه، يهنيك يامات. خلطي البنات. هنايا نديرو نخلطو دروك بيدينا، نخرو الفوي نخلطو بيدينا. ها البنات الكحك الا باكي يجيك طري ويجيك شباب، ما طيبسيش، خلي العجينة تتلصق باه يقعد لك شباب. وهنايا ديري حربوش طويل، هاي تبغي تصغري تبغي تكبري، بغيتي الحبة كبيرة ديري خلي العجينة شوية، ولا تحبي تصغري فاني نقصي في العجينة وديري حربوش طويل، وقضبي كيما هاك الخدمي ولا مقص تاع كوزينة يكون عندك وديري به. هذا هو الكحك التقليدي الجزائري، تعلمناه من عند امواتنا. هنايا عاودي تاني حلي العجينة وديري حربوش فاني، وعاودي دوري وقضبيها. هنا ولدي راه مهبلني هبلني تاني العجينة. تبغي تخليها كيما هاك البنات، تبغي تشرش فيها بالخدمي، كي تجي تشرش فيها تجي شابه، كي طيب تجي مزوقه. قلت لكم العجين الحبة على حسب، تبغي تكبريها تبغي تصغريها، هي كي ديريها كبيرة تجيك شابه، كبيرة وشابه. عارفين الدراري دروك راهم في اختبار امتحان، ما يبغوش الكسرة الصباح، ما يبغوها هاك حيه معاها حلوة. هنا هذه فاني ديري حربوش طويل وقضبيها دوريها، تجي ضفريها كيما هكا. وهنا البنات هاو بعد ما كملناه كاع، ها فوالا كملناه كاع. هذا ماشي كاع البنات، راه باقي اللي درت حيه، هذا غير بلاص، هذا البلا الاول. وحمي الكوشة البنات مليح مليح، ديري الكوشة تحمى على 180 درجه، من تحمى مليح مليح دخليه. وقضبوا صفار بيض. هنا البنات عندك صفار بيض، ديري فيه شوية مزهر باش ما تجيش ريحه البيض في الكحك من تقعدي تاكلي. وقضبي هنايا كاع طلي الكحك تاعك. وتبغي ديري له جلجلان، تبغي ديري له سانوش، تبغي ديري له السكر من الفوق كي بغيتي. انا نبغيه بس قالت لي بنتي ديري السكر، قلت لها لا نبغيه بالجلجلان من فوق. ها هنا كي يطلع قضبي ديري له البيضة وصفار البيض وطلعيه. وهنا دخلناه للكوشه طاب على 180 درجه، عاودنا قلعناه، عاودنا شعلنا من الفوق ثاني. هاو كي جا داير، شوفي كي جا شباب، جا طري، جا روعه هبال. هنايا شوفي كي شافه مولا داري خلع فيه، قال لي راه كي تاع هما بكري كانت دير هنا الله يرحمهم مساكين. جا شباب وجا هبال وجا روعه. هذيك الحبة تاع اللي درتها تاع الطفيره، وهذو اللي درتهم normal. ما تنساوناش البنات commentaire، les j'aime، تعليقات شابين ما عند خواتاتي، فضلا وليس امرا. اعطونا رايكم الى عجبكم الفيديو وعجبكم الكحك، اعطونا رايكم فيه البنات. نتوما تستفادوا من عنا وحنا نستفادوا من عندكم. ها ولا شوفي كي جا شباب. هنا اللي دخلوا جدد مرحبا بهم، والمشتركين قدم المشاهدين قدم مرحبا بكم. القناة قناتكم والدار داركم. وما تنساوناش البنات commentaire، les j'aime، تعليقات ما بين، حفزونا خاطش كي نديرو تعليقات شابين وتلاخرونا نزيدو حنايا، نزيدو نمدو ونزيدو نعطوكم، ما نعجزوش. وهذا هو الكحك تاعنا البنات اللي درناه معاكم، ونتمنى يعجبكم. ولا عجبكم الفيديو كتبوا لنا في التعليقات، وما تنساوناش بالاشتراك والمشاهدة و les j'aime باش يطلع الفيديو، partage مع حباباتكم وصحاباتكم. الى اللقاء الفيديو الجاي ان شاء الله.